عارف ان من 7000 سنه كان في مهندسين ميكانيكال؟ الفراعنه نفسهم اخترعوا العجله المائيه عشان يرفعوا الميه من النيل. يعني الميكانيكال انجينيرنج مش علم جديد، ده علم ابتدى مع حضاره المصريين، وبعد كده جه عباقرة كتير في الميكانيكال انجينيرنج زي جيمس وات اللي غير العالم بالمحرك البخاري، وتسلا اللي حط اسس الكهرباء. والعلم ده فضل يكبر لحد ما بقى مجال بيجمع بين الميكانيكا والطاقه والتصميم الصناعي، وبيفتح لك مجالات شغل في صناعات ضخمه زي الطيارات والسيارات والطاقه المتجدده. الميكانيكال انجينيرنج في الجامعات الماليزيه مجال قوي جدا، سواء من ناحيه المعامل او التدريب العملي او المواد العلميه اللي بتدرسها، وده بيديك اساس علمي وتطبيقي بيخليك جاهز لسوق العمل. كمان الجامعات هنا بتدي شهادات معتمده ومعترف بيها عالميا، وفي جامعات هنا بتوفر لك شهادات مزدوجه من اوروبا او استراليا، وده بيسهل لك فرص الشغل برواتب بتتراوح ما بين $60,000 سنويا وبتوصل لحد $110,000 سنويا في بلاد زي امريكا واوروبا والخليج. لو لسه محتار تبدا منين؟ احنا في بايونير هنساعدك تختار احسن جامعه تناسبك في ماليزيا. كلمنا دلوقتي على الرقم ده علشان نكون معاك خطوه بخطوه لحد ما توصل لهدفك. سلام.